علاج السعال طبيعياً. السعال هو رد فعل طبيعي من الجسم يحدث للتخلص من المواد التي تهيج المجاري الهوائية في الجهاز التنفسي، خاصة عندما تتهيج الخلايا على طول الممرات التنفسية، والتي تؤدي إلى سلسلة من الأحداث ينتج عنها إخراج الهواء من الرئتين تحت ضغط مرتفع، أو كرد فعل للتخلص مما يكون عالقا داخل الجهاز التنفسي، ومنها البلغم الذي يكون إما بشكل إرادي أو غير إرادي. ويمكن أن يكون السبب هو حدوث إثارة للنهايات الواردة في الغشاء المخاطي للبلعوم فاصلة أو اللوز أو المعدة وفي الجنبة الجدارية والأذن الخارجية. تتكون وصفتنا لهذا اليوم من مكونين رئيسيين هما الزعتر والبردقوش. الزعتر هو نبات بري شائع ذو رائحة مميزة يستخدم في التوابل، ويعتبر من أقوى المطهرات ومضادات البكتيريا الطبيعية. يعتبر الزعتر مضاد للأكسدة، وذلك لاحتوائه على مركبات تمتاز بخصائص مضادة للأكسدة، كمركبات الفينول والفلافونويد والكاتشين والأنثوسيانين. يخفف من أعراض التهاب الشعب الهوائية مثل الحمى والسعال، وقد يقلل من إنتاج البلغم عند البالغين والأطفال والمراهقين. يعتبر البردقوش أحد التوابل التي تضاف إلى الأطعمة، فهو غني بالعناصر الغذائية مثل البوتاسيوم والمغنيسيوم والحديد، كما أن لديه رائحته العطرية الجميلة. يستخدم في العلاجات التقليدية والشعبية لعلاج مشاكل الجهاز التنفسي أو الجهاز الهضمي، حيث أن له خصائص مضادة للالتهابات ومضادة للميكروبات ومضادة للأكسدة. تغلى ملعقة صغيرة من الزعتر مع ملعقة صغيرة من البردقوش في كاس كبير من الماء، ويشرب 2 إلى 3 في اليوم. شكرا على حسن المشاهدة. المرجو دعم القناة.